هنعمل كنافة بالكريمة. معايا الكنافة اي كمية انت عايزاها، وهعملها في الكب كيك او قوالب الجيلي. معايا سمنة وهعمل الحشوة. معايا دقيق بسبوسة سميد هحمره فيه، يعني يا دوب ياخد اللون الذهبي الاصفر كده، وهطفي عليه. هشيله احط عليه شويه شربات من اللي عاملاه للكنافه، واحط عليه اي مكسرات عندي، جوز الهند، زبيب سوداني، كله زي ما انت عايز، وورقه فانيليا تخلي ريحتها حلوه. هتبرد مش هتبرد عادي، يعني اي حاجه تشتغلي بيها. معايا الكنافه بتكون صبحه، ما هيش من اللي محطوطه في الفريزر. الطريقة دي عايزة الكنافة صبحة، قطعيها علشان خاطر تبقى محطوطة في الكب كيك، تنزل نفس الرسمة بتاعت الكب كيك أو قوالب الجيلي. معايا الكنافة قطعتها، هسقيها بالسمنة السايحة، سايحة بس ما هي السخنة ولا بتغلي، وهغلفها بيها. وبعد كده أجيب القوالب، مش هدهن القوالب سمنة ولا أي حاجة. هجيب القوالب واكبس، احط طبقة كنافة واكبس، واحط الحشو، واحط الطبقة التانية من الكنافة واكبسها. علشان بنكبسها جامد علشان خاطر الرسمة بتاعة الكب كيك او قوالب الجيلي تطلع تطبع او تطلع في الكنافة اللي احنا عاملينها. خلصت الصينية كلها والكمية، انت مولعة الفرن، عندك شوية سمنة باقيين اللي كنت مسيحاهم، رشهم على الوش كده، يدي لون اصفر ذهبي للكنافة. حطها في الفرن وسيبيها بقى براحتها. معايا كيس كريمة ومية متلجة. الكريمة اللي بتيجي في الاكياس دي عليها السكر بتاعها، فانت ما تحطش السكر، بس المية المتلجة اللي بتحطها لها، واضربيها بقى بالمضرب الكهربي. وبعد كده تكون الكنافة استوت، تكون انت مجهزة الشربات من قبل ما تشتغلي فيها، ويكون بارد. الكنافة تطلع سخنة، يكون الشربات بارد، اسقيها وسيبيها لما تبرد. زينيها، عايزة تنقليها في اطباق تقديم وماله، عايزة تنقلي لكل واحد القطعة بتاعته في الطبق بتاعه وتزينيها. زينيها بعد ما تنقليها علشان التزيين بتاعها يفضل مظبوط على الكنافه. عندك اي فاكهه عايزه تقطعه وتحطها عليها، عندك كريز عايزه تحطيه عليها. وكانت سهله وما خدتش اي وقت، ما خدتش 3 دقايق في العمايل. وده كان فيديو النهارده، واشوفكم في فيديو جديد.